It's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta. My name is Anas، I am vlogger. فيديو جديد كما بديت لكم بهذا الفيديو، انا هذا الوجبة بعيد. اول حاجه، الدراري، الناس اللي جداد، الناس جداد كيدخلوا كيوركوا على ال miniature، كتبان لهم الوجبة واللعيبات. اليوم ما شاء الله عندنا هنايا شنو فيها؟ les pâtes وصدر ديال الدجاج والبيشاميل. الدراري، ها هو حتى هو. المهم الوصفة راه طلع لكم الدراري. هادشي كامل تقامني تقريبا، خديت صدر الدجاج ب1000 فرانك، les pâtes كانت عندي كنت قسمتها، خديت واقيلا paquet بشي 100 ريال، وبيشاميل الدراري تي خديتها تقريبا بشي، فهمت، مع 300 ريال. تقام لي هادشي رخيص وزوينه. و les pâtes، انا عارف كتقول عاوتاني les pâtes المهدي، كتقول عاوتاني لا، كيفاش ال plan؟ pâtes الدراري راه مزيانه. علاش؟ الوقيته ديال la masse الدراري كنحتاج ضروري من الكار. اليوم درنيت واحد الحصة ديال الفخاط، وعندي اليوم واحد الحصة ديال الكتاف عاوتاني عند با حميد. ان شاء الله هاد الحصة هادي غتكون واعرة وخطيره، يعني داكشي علاش خليكم معاها. وكنشكركم عاوتاني، ضروري خصني نشكركم في اي فيديو، حيت الا ما شكرتكمش الدراري نحس بشي حاجة ناقصه ما قلتهاش لكم. علاش؟ حيت ديما كتفاعلوا معايا، les commentaires شي زوينين. نقول لكم صبروا، جاي واحد الوقت، واحد الوقت جاية غادي نجمعوا فيها كاملين وغادي نديروا شي meeting ان شاء الله، غادي ترينو ensemble ان شاء الله، اي بلاصه، اي مويدع، لا في اكادير لا في الرباط. الناس ديال مراكش، مراكش عمري مشيت لها بعدا، مراكش هي باقا لي اللي غادي نجي لها ان شاء الله. الناس ديال طنجه حتى هما ترحيب والله، كلشي كلشي والله، يعني اي بلاصة كنمشي لها كيرحبوا بيا. باقي لي غير مراكش مشيت لها، قريب ان شاء الله غادي عندكم. ناس مراكش بانوا في التعاليق نشوفكم. شوفوا، واحد ال plan غنشرحوا لكم. شكون اللي كيترين في la salle اللي غنتريني فيه اليوم؟ شكون اللي كيتريني فيه؟ اي واحد كيتريني في هاد la salle هادي اللي غنمشي ليه اليوم يقولها لي. عارف تقول علاش المهدي؟ حيت بغيتكم اي واحد كيترين في la salle غادي نولي ندير معاه حصه، اي واحد، فهمت؟ عارف كاينين شي ناس كيترينوا في la salle دابا اللي غنمشي ليه دابا بو حميد، يعني وكيحشموا باش يجيو عندي يهضروا معايا. لا، حتى واحد ما يحشم مني، يجي يهضر معايا، يقول لي خويا كدا هادي، سولني كانت شي حاجه. كنشوف بنادم بعض المرات كنترين، بنادم كيبقى يشوف فيه، يقول غنمشي عنده غادي يقمعني. لا، ما نقمعك ما والو، يجي يهضر معايا عادي. هاد الصايده غتكون خطيره، داكشي علاش خليكم معاها. دابا مريح كناكل فيها. واحد الحاجه، ديما ناكلو بشويه، عمركم تزربوا في الماكله، فهمتوا؟ حيت الهضم تا هو راه مهم، باش تبقاو تسرطوا، كلها بشويه. تعرف من احسن الوجبات اللي كتعجبني في الوقيته ديال la masse هي les pâtes. يو بعد ما خرجنا الحمد لله من الدار، غاديين بخير وعلى خير. صراحة واحد ال plan اللي مهم كنشوفو هو، الحمد لله والشكر من ربي، مشينا من الرياضة هادي، داكشي اللي زيد ماشي تخسر. الحمد لله والشكر لله من ربي ابتلانا بهاد الرياضه. علاش؟ هاد الرياضة الدراري، الصراحة والله ما نكذب عليكم، قوة ما كطولوا فيها كتخليكم الدراري غاديين وكتثبتوا، فهمتوا؟ ماشي كتبسالوا، لا، كتثبتكم. دابا شوف راسك غير نتايا فاش ما كنتي كتريني كنتي باسل، فهمتي؟ كنتي ماشي كاع ديك البسوليه، ولكن ما كنتيش كدير شي حاجة اللي هي تافهه، فهمتي؟ كنت كدير شي حاجة اللي هي حامضه، اما مشيت قصر شي لعبه، فهمتي، في التليفون، المهم وقتك كيضيع في الخوا. دابا لا، اش كتقاد الوجبات ديالك ولا كتريني، عارف راسك اش كدير، فهمتي؟ يعني راه هذاك شغل بزاف ديال البلانات. شوفي كاين دابا اننا دابا حسن الثاني غنشدو هنا الطوبيس، عاد غادي نمشيو، والله عاد غنمشيو ان شاء الله بلاصة ديال حميد. let's go. عرفتي غادي عيان ولا نشدو من هنا، حطنا لها في حسن. يلا let's go، مني تعرفوا la salle فين كاين. فين حطني؟ فين حطنا الدراري؟ انا زعما ما عنديش جيت في الضوء وليت غادي في الظلام، ماشي الظلام، المهم شوية بدا كيطيح الباص. ان شاء الله تصل واعره. غنصور لكم، نحاول نصور لكم شي حاجة خفيفه، فهمتوا؟ وحميد واش تعرفوا، تبارك الله راه عنده 55 عام، والله ما عرفت 55، ما عرفتش شحال قال لي. تبارك الله. شوف باش تعرفوا راه الاب ديالنا، ماشي كنقول لي زعما، ماشي زعما كان بحال الوالد، حيت الصراحة فهمتي، يعني ما à part زعما l'entraînement، ولكن تخلق واحد الدرجة اللي ما يمكنش الدراري، وحق الله قليل بزاف بحال هاد الناس فين تلقاهم. والله ما صعيب، ماشي صعيب، ولكن ما بقاوش، نقول ما بقاوش. الحمد لله والله والشكر لله. اي واحد زعما يكون كتريني ولا شي راجل زعما كينصح، ينصحك ويوريك، تصنت ليه، فهمتوا؟ عارفوا راه واخد التجربة في هذاك الشيء، عارفوا راه قديم عليكم، ديما تصنتوا وتسمعوا الهضره. والله نزيدو قدام ان شاء الله. هاتو تعالى جو، let's go، يلا بينا. المهم الدراري غتقراو اللعبة ديال الروض الابتدائي، الدور مع هنايا وغطلعوا نيشان نلقاو في القنت راه ولا. ها هو الدراري la salle. دابا اش غنديرو؟ pre-workout. كل مرة شربناها بطريقة عشوائيه، دابا professionnel ماشي عشوائيه. هوبا، كيولي rose. ياسين تا هو حرك. في دويخ number 12 لقينا بياسر. هو الدراري ياسر. مهدي، توحشناك اخويا. Lundi prochain. ان شاء الله الفرنسي نقيم. ما كنرتاح شويه. دابا شوف داك كيرتاح، ولكن ان شاء الله فاش غادي يرجع غادي ماتش شي حصة ديالو هو بوحدو. وهذا الوالد نتريني معاه، ولا كنبغي نتريني معاه ولد، فهمت؟ راك عارف زادو. هذا هو مكانه، يلا نتحرك. Brain, yeah, I gotta get away. اليوم نهار ديال الدراوه، ما بقاش دير تعليمات الحميده. I gotta make it out. Yeah. شوي شوي، voilà. هذا هو اللي كاين. احسن واحد في العالم. حسن هو اللي كاين. واضح قمر اللي كاين. Gotta save me from myself. This emptiness hurts like hell. My good intentions not انا قلت لك بغيت تشوف شي حاجه واش مليح ولا درت لي دابا؟ لا، مليح مليح. Take it. So now, walls are coming down. I gotta make it out. دابا نمشيو دابا، يلاه. دابا هادشي كامل كتشوفو فيها سخنا وما تديش لكم من الاول. راه لا، لا، لا. نهضروا دابا لتحت ونكملوا داكشي ديالنا. Non. Yeah. Look my fear right in the eye. تاكد، سوي نصورك وين تاكد. غادي دابا، شوف بحال دابا سيرينا، واش ماشي اللي غادي. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. شوية العافية، زيد، ايه هي. Streets empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. Been all around the globe, trying to protect yourself. We are heroes tonight. We will fly above. We are heroes tonight. Heroes tonight. Above the sky. We are heroes tonight. غادي نموت، يلا. Dynamite, ready. Go. اللهم بارك. الساس الساس، الراحة يديك، الراحة الراحه. زيد، يلا يلا يلا، شباب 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 شباب، الله. هذا الثاني الرابع ديالي هناك. شباب، الله. طيب، ايوه، بيت واحد، بيت واحده، بيت واحده، بيت واحده، بيت واحده. الله، شباب. From town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. ما شاء الله. زيد، ايوه، تبارك الله، زيد. نموت نموت، ما تبارك الله. 55، ما مش عارفه، ما شاء الله. اللهم بارك. حميد حميد. اضحك اضحك يا رخم ولا هذيك. حميد، بسم الله، اللهم بارك. ادخل ادخل. الدراري ولا بوحدك سوا من مرايات، ها انتم ما موركين ما والو. خدمة، الله يبارك. يلا لا برو، تبعوا تعليمات الله. شوي شوي، لا شوي، طلع بشويه. شوية كما كيدير عينه، شوية. زيد، voilà، زيد، نعم. الله. اللهم بارك، زيادة معي. كاين واحد الطالب مهم ما يقول لكم مطار، تبارك الله، متواضع عماد اللوزي. اول واحد يقول السلام، ولا شي واحد يقول السلام كاع. السلام عليكم. اليوم جينا جينا مع الحديث، مع البطل حسن، مع البطل مهدي. ان شاء الله جينا نبقى ان شاء الله في بطولة العرب ان شاء الله اللي تكون في البحرين ان شاء الله خلال اسبوع. ان شاء الله احنا كنجهزوا، ان شاء الله نمشيو نشرفوا البلاد، ان شاء الله نجيبوا الرايه قبل اسبوع ان شاء الله. واحد يجي وغيجي هنايا يدير لهم التكريم ويدير لهم كلشي. ان شاء الله. ما عندناش حق. كاين اللي بنادم كيقول ليه تعرف كذا كيجي في style بحال وعيا. لا، هو دابا حاجة هو متحارب مع الجمعيه. باش انت ديالك باش تاخذ ال concentration. اهم حاجة هو ال concentration، ما خصكش تهرب l'équilibre ديالك. راه انا ما عجبنيش راسي في هذاك الفيديو، ليش؟ نقدر انا ما عجبنيش الليلة ديالي معنا ولا شي حاجه، غنبقى ديما ساد العبار. هذاك انت خطط شنو اللي غدير. مثلا ديال السيارة ديال فهمت؟ ما يعرفوش كاين واحد انا انا كاين شوية كنبقاو مع التعليمات، مع ال coach ديالنا عامل قصير. ان شاء الله غنجيبو les médailles، وعندنا الثقة فينا، ان شاء الله غنجيبو. كنا هذه الشاشة احسن استاذ في المغرب وفي العالم. اليوم ان شاء الله بصدد اخر استعدادات البطل المغربي والمغرب، ان شاء الله الاسبوع المقبل غادي في الرحال دولة البحرين، تمثيل المملكة المغربية ان شاء الله. العربية نتمنى للتوفيق، عندنا الثقة في البطل اللي هو بطل كبير وبطل عزيز. بالمناسبة هو ماشي اخر بطل المهدي المسيرة ديالو، هو القناة ديالو قناة 100% رياضيه، ان شاء الله حتى هو راه عنده واحد المستقبل كبير ان شاء الله. ان شاء الله غنشوفو ان شاء الله، ان شاء الله غادي يكون حتى هو غادي يعطي الكلمة ديالو ويصل الابطال المغاربة. غيجيب ان شاء الله. هذا غيبقى خليل. هذا هو الطريق ديالو خاص، ربي بالعمر، تبارك الله. راه دير 50 عام. هذا هو يا رياضي. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Yeah, feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. ها هو المصور ديالنا، الله الرجل، شكرا بزاف، الله يحفظك ليه.